السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كنتمنى تكونوا في احوال جيده، المورال صحيحه، كلشي يكون على ما يرام. آه، البنات اليوم ندير لكم واحد الوصفه زوينه زوينه الكحبه. الناس كلهم كيعانيوا من هذا المشكل هذا في هذا الجو هذا، كلشي بنادم ضاربو البرد، كلشي مروح، والمشكل الكبير هو السعال، بنادم ما كيصبرش ليه. والله العظيم الا ماما شرينا ليها السيرويات، شرينا ليها الكورتيكويد، شرينا ليها لونتيبيوتيك، والو ما دار معاها حتى حاجه، وعندها واحد السعال اللي جاف بزاف. واحد السيده قالتها ليها، تلاقات معاها وقالت لها، قالت لها انت ديري اللفت والسكر كلاصي، الكحبه الناشفه. جرباتها راه ولات شويه، درنا واحد السيرو تقاده ولات شويه، انا كنشرب منه والوالد تا هو كيشرب منه، وافقاتنا، وكنعطيوها حتى للوليدات الصغيورين عندنا تا هما ضاربهم البرد كيشربوه. وافقهم. هدا السيرو هذا صدق احسن من السيرويات اللي كنشريو من على برا. سيرو طبيعي، اللفت الابيض والسكر كلاصي فقط. اللفت الابيض والسكر كلاصي. دابا اللي عنده لص الحر يديرو، حنا ما كاينش عندنا، ما متوفرش عندنا اللص الحر، يكون بشرط يكون حر. اما هو راه السكر كلاصي كافي. احسن ما انك ديريه في سنيده. السكر كلاصي كيطلق الماء احسن من السنيده، ما كتطلقش داك الماء اللي باغيين حنا، وحنا باغيين السير وباغيين المشروب. دابا هذا انا تجبت لها شوا، ها هي محطوطه حدايا. وقلت لها من الاحسن نحكوه في الحكاكه. دوش الحكاكه راه لا حكيت فيها، طيبت واحد الفوطه في الفران مشاهيتكم. وغسلتها دغيا وجبتها. ناخدو غير داك الماء ديال اللفت. البنات احنا غادي نحكو اللفت ونتلاقاو. البنات احنا حكينا اللفت ها هو. دابا غادي نضيفو عليه سكر كلاصي، ضيفي عليه سكر كلاصي. نضيف عليه سكر كلاصي، ولكن غنخليه واحد الليله كامله. في الليل يطلق لينا الماء، حركي يطلق لينا الماء عاد باش حيت خاصنا نستافدوا من هذاك المشروب، حيت هو السيرو نديرو في واحد البواطه ونخليوه حتى يطلق الماء. هذاك السكر كلاصي كيطلق الماء، وحنا بحاجتنا للماء. نديرو في واحد السوبيره ونبقاو نشربوه. قريعه ديال الزاج ولا قرعه، المهم كل واحد باش عارف راسو فين غيحتفظ عليه غادي يطلق الماء. هذاك الشيء اللي قلت لكم، السكر كلاصي، حيت السكر كلاصي كيطلق الماء صافي. ونبقاو نشربوه ونعطيوه حتى للوليدات الصغار. حتى الوليدات الصغار راهم مخنوقين ضاربهم بالبرد في هذا الفصل هذا، كينوضوا مساكن حتى هما في الصباح كيمشيو المدرسه، كيبدلوا كيتعراو في الليل. نديروا ليهم هذا السيرو هذا، راه ما كيضرش، راه طبيعي ومزيان ليهم. غادي نقص عليهم الكحبه شويه. هانتوما كتشوفوا راه بدا كيطلق الماء، غنخليوه. كنتو كاع مرادين بحاجتكم به لديك اللحظه ديروا اللفت. علاش قدو يديروا 3 4 ولا 4 5؟ الا كان كلشي مضاربو البرد ولا كلشي مريض، ديروا حتى 3 ديال الفيتات. وصافي ناخذ منه واحد المعالقه وردوا عليا الخبار زوين هذا. ها هو بدا كيطلق الماء، معكيه مزيان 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 مزيان. ها هو بدا كيطلق الماء. بشرط البنات اللفت الابيض، اللفت الابيض ماشي الصفر، اللفت الابيض. صافي غادي ديروه وغادي تبقاو تشربوا منه معالقه. حتى غادي تلاحظوا الفرق، والكحبه غادي تعمر. والله يجيب الشفاء للجميع، ولا لا يضر شي واحد، ولا ينزل لنا الرحمه والعفو يا ربي، ولا لا يضر، ولا لا يمرض شي واحد، ولا مريض الله يشافيه يا ربي. وشاركوا مع احبابكم، راه كلشي مريض. وكيف قلت لكم كنتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم وانتم في احسن الاحوال، وانتم ما مرادين، والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. البنات احنا حكينا اللفت ها هو. دابا غادي نضيفوا عليه سكر كلاصي، ضيفي عليه سكر كلاصي. نضيف عليه سكر كلاصي، ولكن غنخليه واحد الليله كامله. في الليل
يطلق لينا الماء، حركي يطلق لينا الماء حتى خاصنا نستافدوا من هذاك المشروب حيت هو سيرو. نديرو في واحد البواطه ونخليوه حتى يطلق الماء. هذاك السكر كلاصي كيطلق الماء وحنا بحاجتنا للماء. نديرو في واحد السوبيره ونبقاو نشربوا قريعه ديال الزاج ولا قرعه، مهم كل واحد باش عارف راسو فين غيحتفظ عليه غادي يطلق الماء. هذاك الشيء اللي قلت لكم، السكر كلاصي حتى السكر كلاصي كيطلق الماء صافي. ونبقاو نشربوا ونعطيو حتى لوليدات الصغار. حتى الوليدات الصغار راهم مخنوقين ضاربهم بالبرد في هذا الفصل هذا، كينوضوا مساكن حتى هما في الصباح كيمشيو المدرسه كيبدلوا كيتعراو في الليل. نديروا ليهم هذا السيرو هذا راه ما كيضرش، راه طبيعي ومزيان ليهم. غادي ينقص عليهم الكحبه شويه. هانتوما كتشوفوا راه بدا كيطلق الماء، غنخليوه. كنتو كاع مرادين بحاجتكم به لديك اللحظه ديروا. علاش قدو يديروا 3 4 ولا 3 4 5 الا كان كلشي مضاربو البرد ولا كلشي مريض ديروا حتى 3 ديال الفيتات وصافي. ناخذ منه واحد المعالقه وردوا عليا الخبار زوين هذا. ها هو بدا كيطلق الماء، معكيه مزيان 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 مزيان. ها هو بدا كيطلق الماء بشرط البنات اللفت الابيض ماشي الصفر، اللفت الابيض. صافي غادي ديروه وغادي تبقاو تشربوا منه معالقه حتى غادي تلاحظوا الفرق والكحبه غادي تعمر. والله يجيب الشفاء للجميع، ولا لا يضر شي واحد، ولا ينزل لنا الرحمه والعفو يا ربي، ولا لا يضر ولا لا يمرض شي واحد، ولا مريض الله يشافيه يا ربي. وشاركوها مع احبابكم، راه كلشي مريض. وكيف قلت لكم كنتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم وانتم في احسن الاحوال وانتم ما مرضين، والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي.